السلام عليكم الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ نتمنى هاد la vidéo ان شاء الله نلقاكم في اتم الصحة والعافية يا ربي. المهم ان شاء الله اليوم غادي جيت ن partager معكم واحد المسيمنات كديروا مرت عمي زوينين وباغي ن partager هم معكم ان شاء الله. وها هي معايا مرت عمي. السلام عليكم المتتبعات المشاهدات، كي دايرين مع الصحة؟ الدريات العيالات يا كاع بخير. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا المسمن ان شاء الله اللي غادي نديرو اليوم، ونتمنىكم تكثروا من الاشتراك و j'aime و j'aime. يلا شكرا. المهم بقاو معنا في العجين ان شاء الله. شحال درتي ديال العجينة؟ درنا اختي هنا كنديروا تقريبا 2 كيلو ديال ال force. هذه كمية كثيرة، هذه كمية كثيرة، كمية كثيرة. في كيلو ديال القمح حرش، يعني 2 كيلو ال force يعني ابيض في كيلو ديال فينو. ملي كديري الكيلو كديري النص ديال الفينو، كنديروا النص. يعني دائما الدقيق الابيض هو اللي كثير. كنديروا سنيده على حساب التحمار باش يجي محمر، باش كنجيبوا المحمر ونديروا الملحة. ايوا صافي، يلا بداي على بركة الله ان شاء الله. هنا دارت واحد الكاس فيه السنيده، تقريبا واحد نص كاس ديال السنيده في الماء. غدير الملحة واحد، المهم الملحة ديالكم حسب الذوق. وغتبدا بالمدافي، ياك المدافي اللي كديري؟ المدافي ما يكونش سخون بزاف، يعني المدافي. المهم غتبدا ان شاء الله في العجين هكا. راه كيجي زوين هاد المسمن، ضايقين وعده كيجي زوين، كيجي مقارمش وزوين. المهم ها هي دابا غتبدا العجين ان شاء الله حتى تكمل العجينة وتجمعها. المهم هنايا كيف ما كتشوفوا الحباب، هنايا كيف ما عجنتها ها هي دلكتها، يعني دلكاتها. غتاخذها وغدير لها شوية الزيت وغتحطها في بلاستيكات غذائيين هكا بيضين وغتخليها ترتاح. ياك هادشي اللي غديري لها، هادشي اللي غادي نديرو لها. درنا لها شوية الزيت ونديرو كما كتشوفوا هنا دلكاتها ودارت واحد شوية الزيت، دارتها في بلاستيكات هكا. الميكا مزيانه، الميكا يعني كترطبها غتزيد ترتاح وتزيد تطلق. هو المهم بقاو معنا فاش نبداو ان شاء الله الخبيز وهانتوما معنا. شكلنا العجين على شكل كويرات وغطيناه هكذا على بال ما يطلق لينا، ودزنا الزبدة هكا خليتها كتغلي باش يحيد منها الماء باش تجي زوينة هكا. المهم هنا كيف ما كتشوفوا يعني هنايا من بعد ما شكلنا العجينة كويرات، هنا راه ترخفوا. هنايا غادي الطيابه مولات المسمن اشنو عندك؟ شرحي للناس، قولوا لهم اشنو غتستعملي في الخبيز. بس شنو عندك هنا؟ مني ترخفت العجينة راه حنا كيما شفتوا كورناها وحطيناها. يعني هنا ترخفات، مما ترخفات راه غادي نورقوها دابا. وباش غتورقيها؟ غنورقها بالزيت والزبده. بالزيت والزبده. ذوبتي الزبدة هذه؟ ذوبناها. والقمح ضروري كنديروا فيه شاشيات ديال الخميره ديال خمارة الحلوى من فئة 8 غرام. ضروري كنديروها باش كتجي كتخلطها مع الفينو باش يجي من فوق شوية، باش كيجي مزيان. ايوا المهم هانتوما معانا. المهم كتاخذ المسمنه هكا كتورقها على هذا الشكل هذا، تورقها حتى يبان لكم سطح العمل، يعني ماشي تخليوها غليظة. ضروري الا بغيتي مسمن الا بغيتي خاصو يكون مورق بزاف، ضروري ورقي عطية التوراق. تورق مزيان، كدير واحد المهم اللي هزت ايدك ديال الزبدة وكذلك الفينو مع الخماره. في الوسط كديري غير الزبدة بوحدها ما كديري الزيت هو التحتاني هو اللي كديري من التحت. صافي بهذه الطريقة صافي، وكتلويه مربع هكا كيجي مستيلي وزوين بحال هكا. صافي وكتبقى غاده حتى تكمل هذيك الكمية اللي عندنا كاملة بهذه الطريقة وبنفس الطريقة. ملي غنبدا المهم ها هي كتشوفوا هنايا كيهز عندها هذه كيقولوا لها الكريه، ياك الكريه هي الكريه. المهم هذه ها هي كتهز ست المسمنات هكا. المهم ها نتوما كتشوفوا هنايا ها هما كيطيبوا كيف ما كتشوفوا. المهم هنايا زوينة هذه ديال الصراحة، هي صغيرة بحال هذيك ديال الزنقة وهي صغيرة. شوفوا الديكور ديالها، انا نوريها لكم من بعيد. زوينة كتصايب المسمن كيحمق الصراحة. هنا كيف ما كتشوفوا كيجي المسمن غزال تبارك الله. شوفوا كي داير كيجي كيحمق. المهم درت هذه الكمية هذه، هنا كما كتشوفوا عندنا واحد المناسبة. المهم البنات هانتوما كتشوفوا المسمن كيفاش جا، راه كيجي زوين. هانتوما غنحل لكم واحد الوحدة، راه تيجي غزال. شوفوا شحال كيجي مورق غزال كيحمق. وكيجي صغيور هكا بريستيج صغيور، كيجي زوين هكا بالنسبة للضياف الا كانوا عندك ولا هكا كيجي زويون. كنتمنىكم تجربوه ان شاء الله. وبهاد يعني العجينة العادية ما فيش شي حاجة زعما spéciale ولا هكا. كنتمنىكم تجربوه، وشكرا شكرا بزاف على الدعم والمتابعة كيف ما ديما. واللي مازال ما دارش اشتراك يديروا دابا. وبسلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.